اهون من انكم تمشوا للسبيطار، تتبداو تعطيو الرشوة من الباب، تتبداو تعطيو الرشوة من المدخل السبيطار، وداخل السبيطار تتعرضوا للابتزاز. والخدمات كذلك في السبيطار هي خدمات رديئة، هي خدمات اللي تتوضح بان المخزن اخر الاهتمامات ديالو هي الصحة ديالكم، اخر الاهتمامات ديالو هي التعليم دولادكم. واحد جوج القطاعات حيوية في البلاد، واحد جوج القطاعات اساسية في كل بلاد، واحد جوج القطاعات هي اساس النمو، اساس النهوض ديال اي بلاد. ومع ذلك المخزن تيوجهها بواحد الصرامه فولاذيه، تيبدل ثرواتكم وتينهب ثرواتكم في امتيازات لا طائل من ورائها، بل اكثر من ذلك عمد مؤخرا الى تفويت وتفويض وتقويض كل ما يمس هذا مغرب الله كبير، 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 هذا مغرب الله كبير. الجماهير اللي محتجه على الهوامش راه ما خلاو لكم ما تضيعوا، ما خلاو لكم ما تخسروا، كل شيء صادروه منكم، كل شيء سرقوه منكم. بل اكثر من ذلك يا الناس يا الناس اللي في الهوامش راه الان تيحضروا لواحد المسرحية جديدة، تيشغلوا بها البالات ديالكم، تيشغلوا بها الاهتمام ديالكم. هي مسرحية الانتخابات الفاقده للجدوى والفاقده للمصداقيه، واحد المجموعة ديال التعاليم المتآمره على القوت ديالكم وعلى الحريات ديالكم وعلى الحقوق ديالكم. هاد الناس ليس بمقدورهم اطلاقا ان يغيروا اي شيء، بل الحاجة الوحيدة اللي بامكان التغيير ديالها من داخل هاد المؤسسات هي الاحوال والاوضاع المعيشية ديال دوك الناس اللي تيدخلوا لهاد المؤسسات. بالنسبة للجماهير اللي محتاجه الجلبات، هاد الوقفة كتهمكم، كتهمكم، كتهم كما هو مصير المستقبل ديال البلاد. بعيدان عن كل اشكال السمساره والاقتيات على المآسي ديالكم. تندعوكم مرة اخرى باش تلتحقوا بهذه الاشكال الاحتجاجية، ما تعولوش على، عولوا على النضال الجماهيري ديالكم، عولوا على الاحتجاج ديالكم، عولوا على الخروج ديالكم والمظاهرات والاعتصامات. هي اللي تصنع التغيير وليس المجالس المنتخبه. ما بغيناش كاس العالم. التضامن ديالنا مع واحد العدد كبير من المعتقلين السياسيين في المغرب. عندنا في المغرب معتقلين سياسيين، عندنا في المغرب الراي الوحيد المسموح به في المغرب هو الراي اللي كيتسمح مع اعلام السلطه، هو الراي اللي كنطالبو. سياسة التعليم سياسة طبقية، سياسة قوية، هدفها التعليم. سياسة التعليم سياسة طبقية، سياسة قوية، هدفها التعليم. سياسة التعليم سياسة طبقية، سياسة قوية، هدفها التعليم. ولادكم خرجوها، ولادكم خرجوها، ولاد الشعب جمعتوها، ولاد الشعب جمعتوها، ولادكم خرجوها، ولاد الشعب جمعتوها، ولادكم خرجوها، ولاد الشعب جمعتوها. هذا تعليم طبقي، شي مطران وشي باقي. هذا تعليم طبقي، شي باقي. وهذا لا صحة لا تعليم، لا الله ولا صحة لا تعليم، لا صحة لا تعليم. وإن شاء الله يشوفي مزيان حقوق الإنسان، إن شاء الله يشوفي مزيان حقوق الإنسان، إن شاء الله يشوفي مزيان حقوق الإنسان، حقوق الإنسان، إن شاء الله يشوفي مزيان حقوق الإنسان. كما تتشوفوا تيحضروا معنا الان هاد الوقفة واحد المجموعة الضحايا ديال السياسة الصحية في المغرب. ها هما معنا ضحايا ديال dialyse خنيفره. هاد ال dialyse اللي كان تيتسرق وتيتلعب يوميا برعاية وحماية وعلم السلطة المحليه، برعاية وحماية وعلم العامل الاقليم. ونهارنا تنحتجو من اجل الوقف ديال هاد الماكينة قتل الارواح. شكون واجهنا؟ واجهنا عامل الاقليم. عامل الاقليم كان مصر خلال التدابير ديالو على ازهاق الارواح ديال هاد الناس، ولكن قال الجمعية المغربية لحقوق الانسان هذا الصوت الهادف، هذا الصوت الشريف، هذا الصوت المكافح، وبفضل النضالات ديالها تم الحكم على الصراع على المجرمين 5 سنوات سجنات. تحكم هاد الاطفال، هاد الاطفال ومع الأموال يرهبنا والسجن لا يفنينا، جماهير الشعبية هي النضال لدينا. القمع لا يرهبنا والسجن لا يفنينا، الجماهير الشعبية هي النضال لدينا. القمع لا يرهبنا والسجن لا يفنينا. واعتقلوهم سجنوهم ولاد الشعب خلفوهم، واعتقلوهم سجنوهم ولاد الشعب خلفوهم، واعتقلوهم سجنوهم ولاد الشعب خلفوهم. نقولوا مرة أخرى إن إقامات المدارس المخزنية ما بين طلائع النضال وما بين الجماهير الشعبية لن يثمر سوى المزيد من الاحتقان، لن يثمر سوى المزيد من التدمر. وستنهض أمواج الغضب الشعبي، أمواج الغضب الشعبي آتية لا ريب في ذلك. هاد الأمواج اللي غادي تحاسب كل اللصوص، كل المسؤولين على تخريب وتدمير المقدرات ديال البلاد. كنشدو بالدين بين الجمعية الجامعة الوطنية للتعليم، هاد النقابة المناضلة. الاستقلال ديالها، وفية الاختيارات ديالها، وفية المبادئ ديالها، وفية كذلك المغرب الجديد. واحد المغرب اللي ما تيكونش فيه جواب ولكن تكون بالتفاعل مع الطلب ديال الشارع الحي لاستجابة المطالب ديال هذا الشعب. الله الله يا بابا دولا هادي ولا غابة، الله يا بابا دولا هادي ولا غابة، الله يا بابا دولا هادي ولا غابة. كشهادة حية على السياسة الصحية في المغرب وفي الإقليم الاعتزال، غادي نسمعوا واحد الشهادة حية لواحد الضحية من ضحايا ديال السياسة الصحية الطبقية، اللي عندهم فلوس الدواء واللي ما عندوش فلوس تيرميو اختار الموت على أنه يمشي للمناطق ديالهم. ولا شافنا ولا جا شاف المرضى والالات كيخسروا، ما عندناش باش داك التقني اللي كيصايب الالات، ما كاينش تقني. مرارا وتكرارا مشينا عند البيو كنقول ليه ما كاينش تقني، les machines كيخسروا، الدم تاعنا كيترمى. كيقول لنا المندوب حكا راه حكا ما حكا راه جبنا لكم الشركة من كازا ب 40 مليون. الا جات هاد الشركة ب 40 مليون حنا راه ما شفنا حتى حاجة، les machines راه مازالين كيخسروا ومازالين عندنا نفس المعاناة. حتى المكناس ولا تاكا راه ما يمكنش. وحنايا ال centre دار لنا سيدنا في مريرت حدا ديورنا، ولينا كيقولوا لنا خصكم تنقلوا للقطاع الخاص باش نجيو حتى لخنيفره ونمشيو حتى لتاكا ونمشيو حتى للمكناس، راه بزاف وحنايا غير مرضى ما نقدروش نبقى نتنقلوا. هادشي علاش كنتمناو يجيبوا لنا اختصاصي ويجيبوا لنا ديك الشركة باش وعدونا اللي كيقولوا لنا راه عطيناها 40 مليون. وكنمشيو للسبيطار الا خسرات لينا la fistule لا قدر الله خصهم يديروا لنا واحد ال cathé كيديروا لينا هنا في العنق اولا كيديروا لينا هنا في الرجل، كيقولوا لك خصك تمشي حتى لفاس، وفاس كتقول لنا نتوما تابعين لجهاد بني ملال، جهاد بني ملال كتقول لنا راكم تابعين لجهاد كازا. donc المريض ما كيوصل لديك البلاصة اللي غادي يدير فيها ال cathé حتى كيموت. المريض كيخصو تصفية، باش يصفي كتكون الحالة urgence، الا ما صفاش يقدر يموت. وحنايا باش نمشيو نتسناو تنديرو ال cathé واحد بقى يصيفط لنا لواحد راه ما يمكنش. كنمشيو حتى لبني ملال وبني ملال كتصيفطنا لكازا، ولا مشينا عاوتاني لفاس، فاس بعيدة وكيقولوا لنا راه ماشي الجهة نتاعكم هادي. دابا المشكل ال cathé راه حل بسيط، راه خصو يكون في السبيطار، راه كيكون في الانعاش، الطبيب نتاع الانعاش بقى يدير لنا ال cathé. فاش كنبغيو نديرو ال cathé واخا نمشيو لقينا الطبيب كاع الانعاش كيقول لك سير شري. المريض في حاله لا يرثى لها، والمعاناة وال transport والمشاكل والاختصاصي ما عندناش، ويقولوا لنا سيروا خرجوا برا شريو ال cathé. حسبي الله ونعم الوكيل. باغي نذكر نقطة أخرى أساسية تخص التعليم، ومعنا هنا الباشا ومعنا هنا القياد، معنا السلطة المحلية ومعنا ممثلي واحد المجموعة ديال الأجهزة، تنقولوا لهم باش يرفعوا التقارير. وراه وليدات المغاربة الداخليات هنا في الجزيرة واحد المنطقة معينة اللي تتعرفوها مزيان، وراه العام الفايت كانوا كيفطروا باتاي والخبز ويتغداو باتاي والخبز ويتعشاو باتاي والخبز. بمعنى هاد وليدات الشعب المغربي اللي جامعين. في هاد المعتقلات وتيقتنيو على دارهم واحد المجموعة الناس مديرية التعليم، وكانت المندوبية على عين وكانت العمالة على عين، ومع ذلك خلات هاد الوليدات كيسمعوا على وجبات فيها اللحم وما كيشوفوش اللحم، وجبات فيها الحوت وما تيشوفوش الحوت، الحق تيبان داخل الظلام. وجبات فيها الحق تيبان البيض داخل الظلام. ما تيشوفوش البيض. علاش؟ لان واحد المجموعة اللصوص سرقوا لهم ماكلتهم واقتنوا بماكلتهم. وتنذكروا كذلك كاينه واحد الفئة العاملات ديال الطبخ والنظافة، كاين اللي تيخدم 12 ساعة يوميا، 12 ساعة يوميا وما تيصرحوش به في الضمان الاجتماعي. السلطة المحلية على عين، السلطة المحلية تستر على هاد الجرائم وهاد الخروقات قانون الشغل، بل اكثر من ذلك تتكافئ هاد المقاولين بالمزيد من الاغتناء والافلات من كل الالتزامات الاجتماعية. هادو لا شديو المخازنيه، وهادو لا شديو البوليس، وهادو لا شديو العسكر. ماشي الاحتجاجات السلمية المواطنين ذاتهم. وتحية نضالية. فوسفات وجوج بحوره عيشه مقهوره، فوسفات وجوج بحوره عيشه مقهوره، جوج بحوره، جوج بحوره، بحوره، جوج بحوره، جوج بحوره، جوج بحوره، جوج بحوره، عايشين عيشه مقهوره، عايشين عيشه مقهوره، جوج بحوره والفوسفات، جوج بحوره والفوسفات، وعايشين تحت الصباط، وعايشين تحت الصباط، فوسفات وجوج بحوره، فوسفات وجوج بحوره، عايشين عيشه مقهوره، عايشين عيشه مقهوره، جوج بحوره، جوج بحوره، جوج بحوره، جوج بحوره، عايشين عيشه مقهوره، عايشين عيشه مقهوره، جوج بحوره والفوسفات، جوج بحوره والفوسفات، وعايشين تحت الصباط، وعايشين تحت الصباط. تنذكر ختاما ما يتعلق بالصحة، راه واحد المجموعة المرضى ديالات تيقولوا لهم الا بغيتو ديروا التحليلات سيروا دبروا على المحسنين، سيروا دبروا على الصدقة، يعني سياسة صحية. والبحار د المغرب والثروات الغابويه د المغرب والسماء د المغرب والارض د المغرب داوها الشفاره، داوها اللصوص، داتها واحد الطبقة اللي تتفترس المصارن ديال الفقراء وديال الدراوش. غادي نواجهوا هاد السياسات وغادي نفضحوها وغادي نشهروا بها وغادي نقاوموها، وغادي يبقى النضال ديالنا شعلة مضيئة. العمل النقابي الشريف مرفوض في الإقليم. هادو بغاو نقابيين سماسيرة، بغاو نقابيين وسطاء في اللحم ديال الأطفال والطفلات، بغاو نقابيين مرتشين، بغاو نقابيين فاسدين، بغاو نقابيين ملطخة بطونهم بالمال الحرام باش بقى يديروا الادوار الخسيسه والخبيثه. حنا نقابيين شرفاء، مناضلين شرفاء، ومقاومين ومكافحين الفساد والاستبداد والكل السياسات النيوليبراليه اللي بغات ترد المغرب واحد الغابة واسعة. عادا على النضال والاستمرار في النضال وفي درب النضال حتى نحققوا مغرب اخر، مغرب المساءلة، مغرب المحاسبة، ومغرب العدالة. وتحية لكم ولكنا مجددين. عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية، حرية، كرامة، عدالة اجتماعية.